المغرب في حتة تانية خالص، والله المغرب في حتة تانية خالص. النهاردة كان في مباراة، طبعا انتوا عارفين ان خلاص دلوقتي اي بطولة، كرة يد، كرة سلة، كرة طايرة، فوتسال، قدم، ناشئين، صغيرين، ستات، رجال، اي بطولة في افريقيا وبرضه في بطولات في العالم تبع اشراف الفيفا بتتلعب في المغرب. يعني مثلا كرة السلة كانت بتتلعب في المغرب، الفوتسال كان في المغرب، افريقيا في المغرب، كل حاجة في المغرب. فبطولة دوري ابطال افريقيا لكرة القدم استضافها المملكة العربية المغربية. كان في مباراة النهاردة بين النادي الاهلي المصري ونادي الزمالك المصري، وانا كراجل مصري احب اقول للمغاربة شكرا شكرا يا محترمين، شكرا يا ولاد الاصول، شكرا يا متربيين. النهارده جمهور الاهلي اللي كان حاضر وجمهور الزمالك اللي كان حاضر، انا مش هكذب عليك، معروف قوي قوي ان بعض من جمهور الوداد بيميل لنادي الزمالك، وبعض من جمهور نادي الرجاء المغربي بيميل للنادي الاهلي. ما تعرفش ليه، يعني دي انا ما اعرفهاش ليه بامانه، يعني مش عارف. فالحقيقه ان النهارده جمهور الاهلي وجمهور الزمالك الاتنين انت سامع، الاتنين كانوا يتجولون في المغرب بكل حب وبكل جمال وبكل دلال وبكل صراحة، موقف ينال إشادة العالم. لما جمهور الزمالك، يعني يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، أنا هدور وأنا بتكلم. أنا واحد صاحبي بعت لي الفيديو بس أنا ما سيفتهوش، فأنا هشوفه تاني. بس أنا بكلمك بأمانة، لا منظر يا جماعة، منظر تاريخي يا جدعان، والله العظيم اللي المغاربة بيعملوه ده لا مشهد عملاق. والمغاربة لا بصراحة لما تيجي تتكلم معايا لا الناس دي نضيفة قوي، الناس دي طيبة قوي من جواهم، الناس دي بتعمل حاجات والله ما حد يعملها، بقول لك والله ما حد يعملها. بس انا لو اجيب المشهد، يعني يا رب يا رب يا كريم، بس ايه خليني اشوف بس هحاول اجيبه كده من انا كنت يعني هو ده بنسبه كبيره صعب اللي انا اجيبه، بس والله مشهد يبكي، مشهد تاريخي، مشهد اسطوري. انا عايز اوريك جمهور الزمالك وهو بيلف في شوارع التراس الوداد المغربي. انا بس يعني طب احنا هنعمله بس محاولة كده بالله عليكم، يا رب الاقيه يا رب. هنكتب بس كده جمهور الزمالك في المغرب، يا رب يا كريم، لو يا رب عشان الناس تشوفه بس ونكمل بس مصداقية. 1-0 والله العظيم الفيديو كان معايا وكتاب ربنا اتزاولت فشخ. يعني هحاول ادعبس عليه، هحاول ادعبس بكافة الطرق، بس والله العظيم لا اجيبه. انا بص، انا حتى لو ما جبتهوش انا هحطه لكم. اعرف ان انا مش همنزل الفيديو ده غير ما احط الفيديو ده. خلصنا خلاص. انا واثق ان انا هعرف اجيب لك الفيديو، ولكن انا عايز اقول لك على حاجه. بص، يمكن انا جبت الفيديو واحط لك من ساعه ما قلت وانا هدور، اكيد يعني انا اكيد هحط الفيديو، اكيد مش هسكت غير ما اجيب الفيديو، والله ما هسكت غير ما اجيب الفيديو. انا حلفت لكم انا مش هسكت غير ما احط لكم الفيديو. ولكن اللي عايز اقوله يعني ان جمهور الزمالك كان بيتجول في شوارع الوداد المغربي، وبصراحه وبكل امانه مشهد عملاق، مشهد تاريخي، مشهد اسطوري.
وانا دايما متعود ان لا، المغاربه دول في حته تانية خالص، ان المغاربه دول عمالقه بكلمك بامانه. المغاربه دول لا، دول في حته تانية خالص، دول في حته تانية خالص. لما تيجي تكلمني عن المغرب، بلد الاحترام، بلد التقدير، بلد الاستضافه، يستضيفوك احسن استضافه، احسن اكل واحسن شرب واحسن فنادق. عايز اقولك على حاجه، المغرب دلوقتي بتصنف كأقوى بلد في السياحة. وكمان المغرب دلوقتي وصل لدرجة ان انا بقيت الاول في جميع استضافة اي بطولة. دوري ابطال افريقيا اليد في المغرب، السلة في المغرب، الطايرة في المغرب، الشاطئية في المغرب، التنس، الطاولة، السلة، القدم، فوتسال، اي بطولة بتتلعب في افريقيا لازم في المغرب. ده حتى المباراة الوحيدة، النهائي الوحيد اللي في دوري ابطال افريقيا لكرة القدم اللي كان من مباراة واحدة، استضافوا المغرب. يا جماعة في ناس بتقول، وانا عارف انا بقول لك ايه، يعني انا فاهم القصة دي. في ناس بتقول اشمعنى، في ناس بتيجي تقول وانا عارف انا بقول لك ايه، اشمعنى المغرب هو اللي يستضيف، اشمعنى المغرب هو يكون البلد المضاف، اشمعنى المغرب دايما هو اللي بيستضيف اي بطولة. بص يا حبيب قلبي، انا هقول لك عدة اسباب تأهل المغرب ان هو يستضيف الكلام ده، مش سبب واحد. يعني اوعى تفتكر ان انا عبيط هقول لك سبب واحد، انا هقول لك عدة اسباب. اول حاجة، امن وامان، المغرب رقم واحد. امن وامان، المغرب رقم واحد. امن وامان، المغرب رقم واحد. ملاعب، المغرب رقم واحد. استادات، المغرب رقم واحد. فنادق، المغرب رقم واحد. حسن استضافة، المغرب رقم واحد. المعادلة، المغرب فيها رقم واحد في كل حاجة، المغرب رقم واحد. فلما تيجي تتكلم معايا عزيزي المستمع، لا، ولا بيتم مجاملة المغاربة، ولا بيتم اعطاء المغاربة يعني زي ما تقول كده ايه، حاجة مش من حقهم. لا، الناس دي من حقهم، الناس دي تفوقت يا جدعان. هو ليه دايما احنا كعرب بنحقد على المتفوق؟ طب هو المغاربة ايه ذنبهم؟ المغاربة دول ناس متفوقين، ناس بسم الله ما شاء الله عالميين، ناس بتعمل كورة جحدة، ناس بتستقبلك احسن استقبال. معلش، لما واحد يجي يقول لي ليه يا عم المحايد، طب ما الجزائر ما يستضيف ليش ليه دوري ابطال افريقيا، وليه الجزائر ما تستضيف ده؟ تمام، هو الجزائر بتستضيف حد كويس؟ ده توجو تم استضافه توجو اوسخ استضافه. مصر بيتم استضافات وحشه. المغرب، انتوا مش فاكرين نهضه بركان؟ سيدات المغرب لما شالوا علم المغرب اللي كان محطوط في بطوله السيدات، ودخلوا بالاعلام الجزائريه اللي كانوا بينتقدوا الصحراء المغربيه، دخلوا بالاعلام الجزائريه. طب هو حلو ليك وحرام ليا يا ابني؟ هو ليه يا جماعه احنا كعرب عايزين نحلل الموقف من دماغنا؟ ليه احنا كعرب عايزين نسرق النجاح؟ لا، ما تسرقش النجاح يا باشا. اللي اعرفه ان 1+1 بيساوي 1. بحق الله وبكل امانه وبكل وضوح وبكل صراحه، اقوى منتخب حاليا، والمنتخب الذي يمتلك ارقام قياسيه لا يمتلكها اي احد على الاطلاق، هو المغرب. ودي حقيقه، اللي عايز يقتنع بيها اقتنع يا حبيبي، محدش يكلمك. ولو مش عايز تقتنع بيها، والله عنك ما اقتنعت، ما تقتنعش. محدش يقولك حاجة، ما تقتنعش. بس لو بتتكلم بأمانة، لا، بأمانة
المغرب رقم 1. المغرب المتسيد في كرة القدم، شاء من شاء وآبى من أبى. حقيقة يجب أن يتم ذكرها مهما كانت الانتماءات. أنا كده خلاص خلصت كل كواليس حلقة النهاردة وكل التفاصيل اللي معايا. ومن كل قلبي لو حلقة النهاردة عجبتك اوعى تنسى تعمل سبسكرايب للقناة ولايك للفيديو. سبسكرايب ولايك من كل قلبي بيزيدوني أعمل فيديوهات أكتر وأكتر. إن شاء الله أشوفكم في حلقات تانية كتيرة وحلقات ممتعة جدا جدا. مع ألف سلامة يا أحلى جمهور في الوطن العربي.